أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابي الذي سأذكره ضمن أصحاب بدر هو أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. اسمه عامر ووالده عبد الله بن الجراح، وكان أبو عبيدة مشهورا بكنيته بنسبته إلى جده الجراح. ووالدته أميمة بنت غنم، وكان قريشيا من بني حارث ابن فهر، وكان رجلا طويلا ونحيفا معروق الوجه أثرم الثنيتين، لأنه أخرج بهما خوذة النبي صلى الله عليه وسلم من وجهه الطاهر يوم أحد. وكانت لحيته خفيفة، وكان يستخدم خضابا تعدد في الزيجات، ولكن لم ينجب إلا من زوجتين، فكان له ابنين يزيد وعمير. كان أبو عبيدة من الصحابة العشرة الذين بشرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة في حياته، وهم معروفون بالعشرة المبشرين بالجنة. وكان من كرام قريش وذا خلق وحياء. بايع بدعوة أبي بكر رضي الله عنه قبل دخول المسلمين دار الأرقم، وهو التاسع في الإسلام. عن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل أمة أمين، وأمين أمتي أبو عبيدة بن الجراح. وكما ورد في روايات صحيح البخاري وصحيح مسلم أن أناسا من أهل نجران أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: ابعث معنا رجلا يعلمنا السنة والإسلام. وفي رواية: ابعث معنا رجلا أمينا. فقال صلى الله عليه وسلم: لأبعثن إليكم رجلا أمينا حق أمين. فأخذ بيد أبي عبيدة فقال: هذا أمين هذه الأمة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم الرجل أبو بكر، نعم الرجل عمر، نعم الرجل أبو عبيدة بن الجراح، نعم الرجل أسيد بن حصير، نعم الرجل ثابت بن قيس بن شماس، نعم الرجل معاذ بن جبل، نعم الرجل معاذ بن عمرو بن الجموح. أي
مدحهم جميعا النبي صلى الله عليه وسلم. ومرة كان يذكر في مجلس وبين ذلك أبو هريرة، فسئلت عائشة رضي الله عنها: من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخلفا لو استخلفه؟ قالت: أبو بكر. فقيل لها: ثم من بعد أبي بكر؟ قالت: عمر. ثم قيل لها: من بعد عمر؟ قالت: أبو عبيدة بن الجراح. هذه الرواية من صحيح مسلم. وفي رواية أخرى عن عبد الله بن شقيق قال: قلت لعائشة: أي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أحب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قالت: أبو بكر. قلت: ثم من؟ قالت: عمر. قلت: ثم من؟ قالت: ثم أبو عبيدة بن الجراح. قلت: ثم من؟ قال: فسكتت. كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتاب سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم: كانت مكانة أبي عبيدة عظيمة جدا في نظر عائشة رضي الله عنه، إذ كانت تقول: لو كان أبو عبيدة حيا عند وفاة عمر رضي الله عنه لأصبح خليفة. وفي رواية قال عمر بن الخطاب عند وفاته: إن أدركني أجلي وأبو عبيدة بن الجراح حي استخلفته، فإن سألني الله لما استخلفته على أمة محمد صلى الله عليه وسلم قلت: إني سمعت رسولك صلى الله عليه وسلم يقول: أمين أمتي أبو عبيدة بن الجراح. لما أسلم أبو عبيدة رضي الله عنه اضطهده أبوه كثيرا. كان أبو عبيدة من المهاجرين إلى الحبشة، وحين هاجر أبو عبيدة للمدينة أشرق وجه النبي صلى الله عليه وسلم لرؤيته، وعانقه عمر رضي الله عنه، ونزل أبو عبيدة في بيت كلثوم بن الهدم، ليس أم كلثوم بل كلثوم. وتعددت الروايات عن مؤاخاة أبي عبيدة عند البعض. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين سالم مولى أبي حذيفة، وقال: البعض الآخر بل آخى بينه وبين محمد بن مسلمة، وبعضهم يقول بينه وبين سعد بن معاذ. شارك أبو عبيدة في بدر وأحد وسائر الغزوات مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشهد بدرا وهو ابن 41 سنة، وكان قد خرج مع المسلمين في بدر بينما كان والده في جيش الكفار، فتقابل الابن والوالد. أراد الوالد قتل الابن، ولكن أبا عبيدة كان يفر إلى هنا وهناك حتى لا يواجه أباه، ولكن والده لم يكف عن ملاحقته وسعى كل السعي لقتله. وكان أبو عبيدة أيضا يستطيع قتله، ولكنه ظل يتحاشى ويتجنب قتل الوالد. ولما رأى أن والده يأبى تركه
فغلبت عاطفة وحدانية الله على علاقة النسب، ولم يعبأ بالقرابة. فحين رأى أن والده عازم على قتله فقط لأنه أسلم وآمن بوحدانية الله، فغلب إيمانه على قرابة النسب، قتل عبد الله بيد ابنه أبي عبيدة بن الجراح، أي قتله مضطرا. يوم أحد رمى عبد الله ابن قمئة رسول الله صلى الله عليه وسلم بحجر بقوة فجشه في وجهه وكسر رباعيته، وقال: خذها وأنا ابن قامئة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يمسح الدم عن وجهه: ما لك أقمأك الله. فسلط الله عليه تيس جبل، فلم يزل ينطحه حتى قطعه قطعة قطعة. وروت عائشة رضي الله عنها هذه الواقعة وقالت: سمعت أبا بكر يقول: رمي رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه بحجر يوم أحد حتى دخلت في وجنتيه حلقتان من المغفر. قال أبو بكر: فأقبلت أسعى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنسان قد أقبل إليه صلى الله عليه وسلم يطير طيرانا، فقلت: اللهم اجعله فرحة، أي اجعل هذا الساعي مدعاة فرحة النبي صلى الله عليه وسلم ولنا، حتى توافينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا أبو عبيدة بن الجراح فبادرني فقال: أسألك بالله يا أبا بكر ألا تركتني فأنزعه من وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي أنزع حلقة المغفر اللتين قد دخلتا في وجهه صلى الله عليه وسلم. قال أبو بكر: فتركته. فأخذ أبو عبيدة بثنيته حلقة المغفر فنزعها وسقط على ظهره، وسقطت ثنية أبي عبيدة، ثم أخذ الحلقة الأخرى بثنيته الأخرى فسقطت ثنيته الأخرى. وكان أبو عبيدة رضي الله عنه من الذين تثبتوا يوم أحد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما تشتت الناس. عندما كتب عقد صلح الحديبية في ذي القعدة من العام 6 الهجري، وجعلت منه نسختان، ووقع عليهما كبار القوم من الطرفين كشهود، وكان الذين وقعوا عليه من طرف المسلمين أبو بكر وعمر وعثمان وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وأبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنهم أجمعين. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا عبيدة بن الجراح في سرايا كثيرة، والسرايا جمع سرية، وهي مهمة قتالية أرسل فيها النبي صلى الله عليه وسلم، وأرسل فيها النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه. ومن هذه السرايا سرية ذي القصة التي كانت في ربيع الآخر من العام 7 الهجري. وكتب حضرة صاحب زاد ميرزا بشير أحمد
في كتابه سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم عن هذه السرية وقال: في شهر ربيع الآخر بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن مسلمة رضي الله عنه إلى ذي القصة، وكانت تقع على بعد 24 ميلا من المدينة، وكانت بنو ثعلبة مقيمة فيها في تلك الأيام. وصل محمد بن مسلمة و10 من أصحابه إلى هنالك ليلا، فوجدوا 100 من فتيان تلك القبيلة مستعدين للقتال. كان هؤلاء 10 أضعاف هذه الفئة الصغيرة من المسلمين. فلم يلبث محمد بن مسلمة رضي الله عنه أن اصطف بأصحابه أمام العدو. لو كان هؤلاء المسلمين ذهبوا بنية القتال لما ذهبوا بهذا العدد القليل، وظل الفريقان يطلقان السهام في ظلمة الليل. ثم شن الكفار هجمة على هؤلاء الأنفار من المسلمين، ولأنهم كانوا قليلي العدد فكان هؤلاء 10 من عشاق الإسلام على التراب بعد قليل، أي استشهدوا كلهم إلا محمد بن مسلمة، إذ ظنه الكفار ميتا فتركوه وأخذوا ثيابه. وربما مات محمد بن مسلمة رضي الله عنه وهو ملقا هناك، لولا أن أحدا من المسلمين مر من هنالك من حسن حظه، وعرف محمد بن مسلمة فحمله إلى المدينة، أي تعرف عليه من ملامحه. ولما بلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح، وكان من قريش ومن كبار الصحابة، إلى ذي القصة لينتقم منهم. وفي هذه الأثناء بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أن بني ثعلبة ينوون الهجوم على ضواحي المدينة، فبعث 40 من أصحابه النشيطين تحت إمرة أبي عبيدة رضي الله عنهم، وأمرهم بالمسير ليلا ليداهموا القوم في الصباح الباكر. فخرج أبو عبيدة رضي الله عنه كما أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وداهم القوم عند صلاة الفجر، فسقط في أيدي الأعداء بسبب الهجوم المباغت، ولاذوا بالفرار واختفوا في الجبال القريبة بعد صمود بسيط. فأخذ أبو عبيدة بن الجراح الغنائم ورجع إلى المدينة. وهذا الهجوم قد شن من أجل الانتقام من الظالمين ومعاقبتهم، وكانت هذه السرية الثانية. وهناك سرية أخرى اسمها ذات السلاسل، وقد سميت بذلك لأن الأعداء ربط بعضهم ببعض بالسلاسل لكي يحاربوا معا في صفوف ولا يستطيع أحدهم الهروب. ويقال إن سبب هذه التسمية هو أنه كانت هنالك عين باسم السلسل. وفي السنة 8 الهجرية أو 7 عند البعض بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن بني قضاعة يخططون للهجوم على المدينة، فبعث صلى الله عليه وسلم لمعاقبتهم عمرو بن العاص مع كتيبة من المهاجرين والأنصار قوامها 300 محارب أو رجل، وكان معهم 30 فرسا. وكانت مساكن بني قضاعة على مسافة 10 أيام من المدينة.
لما وصل عمرو بن العاص رضي الله عنه إلى ديار بني فضاعة أرسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن العدو كثير العدد فليبعث إليه بالمدد. فلم يلبث النبي صلى الله عليه وسلم أن بعث 200 من المهاجرين والأنصار تحت إمرة أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه، وأمره أن ينضم إلى عمرو ولا يختلف معه، أي يجب أن يتخذ أي قرار بالاتفاق معا. لما التقت هذه الكتيبة مع باقي الجيش قيل: من سيكون أمير الجيش؟ ومع أن أبا عبيدة كان أحق بالإمارة لمكانته العظيمة، إلا أن عمرو بن العاص أصر على أن يكون هو أمير الجيش كله، فقبل أبو عبيدة إمارته ببشاشة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أمره بعدم الاختلاف، وحارب أبو عبيدة إمارته ببشاشة. وحارب أبو عبيدة تحت إمرة عمرو بن العاص الأعداء بكل بسالة حتى تحقق لهم النصر عليهم. ولما رجع الجيش إلى المدينة بعد الانتصار وسمع النبي صلى الله عليه وسلم قصة طاعة أبو عبيدة لعمرو بن العاص قال: رحم الله أبا عبيدة، حيث ضرب مثالا رائعا على الطاعة. ثم هناك سرية اسمها سرية سيف البحر. وكما قلت إن السرايا هي المهمات الحربية التي أرسلها النبي صلى الله عليه وسلم ولم يشارك فيها بنفسه. وسرية سيف البحر توجهت نحو الساحل في السنة 8 الهجرية، حيث كانت تقيم قبيلة من بني جهينة. وهذه السرية تسمى أيضا جيش الخبط، وهذه التسمية راجع إلى أن الصحابة اضطروا من قلة الطعام لأكل أوراق شجر تسمى الخبط، ومن معاني الخبط إسقاط أوراق الشجر. لقد ورد ذكر هذه السرية في صحيح البخاري كما يلي برواية جابر رضي الله عنه، إذ يقول: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم 300 راكب، أميرنا أبو عبيدة بن الجراح، نرصد عير قريش، أي لم نكن ننوي القتال. فأقمنا بالساحل نصف شهر، فأصابنا جوع شديد حتى أكلنا الخبط. أي في بعض الأحيان كانت السرايا ترسل بغير قصد القتال، بل لأهداف أخرى، وإن كانوا يضطرون للقتال أحيانا. والبعثة التي لم يشترك فيها النبي صلى الله عليه وسلم تسمى سرية. فسمي ذلك الجيش جيش الخبط. فألقى لنا البحر دابة يقال لها العنبر، فأكلنا منه نصف شهر، ودهنا منه أي سئمنا من ودكه حتى ثابت إلينا أجسامنا. فأخذ أبو عبيدة ضلعا من أضلاعه، أي هذا الحيوان، فنصبه فعمد إلى أطول رجل معه. قال سفيان مرة ضلعة من أضلاعه فنصبه، وأخذ رجل بعير فمر تحته. قال جابر: وكان رجلا من القوم نحر 3 جزائر، ثم نحر 3 جزائر، ثم نحر 3 جزائر، ثم إن أبا عبيدة نهاه. وكان عمرو يقول: أخبرنا أبو صالح أن قيس بن سعد قال لأبيه: كنت في الجيش فجاعوا، قال انحر، قال نحرت، قال ثم جاعوا، قال انحر،
قال نحرت. قال ثم جاعوا. قال انحر. قال نحرت ثم جاعوا. قال انحر. قال نهيت. हम इसका गोश्त आधा महीना खाते रहे और उसकी चर्बी बदन पर मला करते थे यहाँ तक कि हमारे जिस्म फिर वैसे के वैसे ताज़ा हो. وفي رواية أخرى رواها جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال غزونا جيش الخبط وأمر أبو عبيدة فجعنا جوعا شديدا فألقى البحر حوتا ميتا لم نرى مثله يقال له العنبر فأكلنا منه نصف شهر فأخذ أبو عبيدة عظما من عظامه فمر الراكب تحته فأخبرني أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول قال أبو عبيدة كلوا. فلما قدمنا المدينة ذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال كلوا رزقا أخرجه الله أطعمونا إن كان معكم فآتاه بعضهم فأكله أي قد جاءوا معهم ببعضه إلى المدينة. يقول السيد زيد العابدين شارحا سرية سيف البحر الذي يسمى جيش الخبط أيضا وهي من السرايا التي لم يقصد فيها القتال بل أرسلت هذه البعثة لحماية القافلة التجارية. فيقول كانت هذه البعثة بحسب قول ابن سعد تتضمن 300 رجل من الأنصار والمهاجرين وأمر عليها أبو عبيدة بن الجراح وهي معروفة باسم غزوة سيف البحر. كانت القوافل تسافر على طريق قريب من البحر الأحمر وقد بني على شاطئ البحر الأحمر مرصد لحماية القوافل التي تمر منه هناك لذلك سمت هذه المهمة بغزوة سيف البحر. وكان الهدف من إرسال الجيش إلى هنالك ليبنى مرصد بهدف الحماية من معاني السيف الشاطئ أيضا. وقد ذكر ابن سعد ذلك بإيجاز تحت عنوان سرية الخبط ومن معاني الخبط أوراق الشجر. كان الجنود يضطرون لأكل أوراق الشجر عند نفاذ الزاد. وقال ابن سعد أنها وقعت في شهر رجب في العام 8 من الهجرة وهذا هو زمن صلح الحديبية. وقد عمل النبي صلى الله عليه وسلم بحكمة بالغة وأرسل بعثة للحراسة في سبيل الحضر والحيطة إلى منطقة سيف البحر فبنى مرصد لكي لا تتم المواجهة مع قافلة قريش القادمة من الشام. ولكي لا تجد قريش عذرا لنقض العهد علما أن صلح الحديبية كان قد عقد سلفا فكان من مقتضى الحذر ألا يحدث أي عراك ومشاحنات لتتخذها قريش عذرا لنقض الميثاق قائلين إن المسلمين هاجمونا لذا فقد انتهى ميثاق الحديبية. لذلك أرسل النبي صلى الله عليه وسلم بعثة إلى هناك وبني المرصد لحماية قافلة قريش. ثم يقول المكان المذكور يبعد عن المدينة بمسافة 5 أيام بحسب قول ابن سعد. فلم ترسل البعثة المذكورة للقتال بل لحماية الكفار كما قلت من قبل. وكان ذلك سعيا لإقامة الأمن إذ تم تدبير حماية العدو أيضا لئلا يجد العدو حجة لنقض الميثاق بعد أن كان قد أبرم من قبل. ولكن كان مقدرا أن يعمل قدر الله عمله وقد نقض الكفار الميثاق
مما أدى إلى فتح مكة. قال أبو هريرة: فذكر فتح مكة فقال: أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل مكة. قال: فبعث الزبير على إحدى المجنبين وبعث خالدا على المجنبة الأخرى أو الفئة الأخرى وبعث أبا عبيدة على الحصر. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبو عبيدة بن الجراح إلى البحرين يأتي بجزيتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صالح أهل البحرين وأمر عليهم العلاء بن الحضرمي، فقدم أبو عبيدة بمال من البحرين فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع النبي صلى الله عليه وسلم، فلما انصرف تعرض له فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم ثم قال: أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء. قالوا: أجل يا رسول الله. قال: فأبشروا وأمل من يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم ولكني أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها وتهلككم كما أهلكتهم أي لا أخاف عليكم الفاقة بل أخاف أن تنهمكوا في الدنيا وتطمعوا فيها فتهلك أنفسكم. فينبغي على الجميع أن يضعوا هذا التنبيه نصب أعينهم، ولكن لعدم مراعاة هذا التنبيه نرى اليوم أكثرية أولئك المسلمين الذين تأتيهم الأموال بمن فيهم زعماؤهم أيضا سباقون في هذه الأطماع، وقد تفاقم طمعهم في الدنيا إلى أقصى الحدود. يذكرون الله تعالى ولكنهم يفضلون الأموال الدنيوية وعزها. فينبغي أن نستعرض حالتنا من هذا المنطلق ونتذكر دوما أن الأموال ستأتي وفق نبوة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن ينبغي ألا نتغافل بسببها عن ديننا وننساه. لقد حج أبو عبيدة حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في السنة العاشرة الهجرة، فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في الشق واللحد للنبي عليه الصلاة والسلام، فبعث العباس إلى أبي عبيدة وإلى أبي طلحة وتقرر أن أيهما جاء قبل الآخر فليعمل عمله. وكان أبو عبيدة يضرح كخفر أهل مكة، وكان أبو طلحة يحفر لأهل المدينة وكان يلحد، فوجد صاحب أبي طلحة أبا طلحة ولم يجد صاحب أبو عبيدة أبا عبيدة، فجاء أبو طلحة فالحد لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الاختلاف الحاصل بين الأنصار والمهاجرين حول الخلافة بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد ورد ذكره في صحيح البخاري، وذكرت ذلك من قبل أيضا في ذكر أحد الصحابة الكرام، وأرى الأنسب أن يذكر مرة أخرى في ذكر أبي عبيدة أيضا. اجتمعت الأنصار بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى سعد بن عبادة فقالوا: منا أمير ومنكم أمير، أي من المهاجرين. فذهب إليهم أبو بكر وعمر بن الخطاب وأبو عبيدة بن الجراح، فذهب عمر يتكلم فأسكته أبو بكر، وكان عمر يقول: والله ما أردت بذلك إلا أني قد هيأت كلاما قد أعجبني، خشيت أن لا يبلغه أبو بكر.
ثم تكلم أبو بكر فتكلم أبلغ الناس فقال في كلامه نحن أي المهاجرون الأمراء وأنتم أي الأنصار الوزراء. فقال خباب بن المنذر لا والله لا نفعل، منا أمير ومنكم أمير. فقال أبو بكر لا، ولكن الأمراء وأنتم الوزراء هم أي قريش أوسط العرب دارا وأعربهم أحسابا، فبايعوا عمر أو أبا عبيدة بن الجراح، أي قدم أبو بكر اسمين ليستخلف أحدهما. فقال عمر لأبي بكر بل نبايعك أنت، فأنت سيدنا وخيرنا وأحبنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأخذ عمر بيده فبايعه وبايعه الناس. هذا من صحيح البخاري. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے فوراً بعد خلافت کے لیے انصار و مہاجرین کے درمیان جو اختلاف ہوا، اس کے بارے میں صحیح بخاری میں بیان ہے، یہ پہلے بھی بیان ہو چکا ہوں. يواصل حضرة أمير المؤمنين ويقول على أي حال هذه كانت مكانة أبي عبيدة في نظر أبي بكر بحيث رشح اسمه للخلافة. وقد مر أن عمر رضي الله عنه قال لو كان أبو عبيدة حيا لاستخلفته، لأنه وفق أمر النبي صلى الله عليه وسلم كان أمين أمته صلى الله عليه وسلم. ولما اختلفوا في أمر الخلافة خطب فيهم أبو عبيدة وقال يا معشر الأنصار أنتم أول من نصر وآزر، فلا تكونوا أول من بدل وغير. ولما تولى أبو بكر رضي الله عنه الخلافة عهد إلى أبي عبيدة إدارة أمور بيت المال، وأرسله حضرة أبو بكر في سنة 13 الهجرة إلى الشام أميرا لجيوش المسلمين. ولما استخلف عمر عزل خالد بن الوليد وعين أبا عبيدة أميرا على جيوش المسلمين. أما فتح الشام فقد ورد أنه في السنة 13 الهجرة تقدمت جيوش المسلمين إلى الروم من أطراف شتى، وكان قائد أحد الجيوش يزيد بن سفيان، وكان يزيد أحد أبناء أبي سفيان، وتوفي في تلك الفترة. فهاجم من ناحية الأردن، وقائد الجيش الثاني كان شرحبيل بن حسنة، وقد تقدم من ناحية البلقاء. وقائد الجيش الثالث كان عمرو بن العاص الذي دخل الشام من ناحية فلسطين. أما قائد الجيش الرابع فكان أبو عبيدة بن الجراح الذي تقدم من ناحية حمص. وقد أمر أبو بكر أنه عند اجتماع الجيوش الأربعة في مكان واحد سيكون أميرهم أبو عبيدة بن الجراح، وكان كل جيش يضم 4000 جندي، بينما كان جيش أبي عبيدة يحتوي على 8000 جندي. فلما أوشكت الجيوش على المغادرة قال أبو بكر لقائد الجيوش إذا سرتم فلا تضيقوا على أنفسكم ولا على أصحابكم في مسيركم، ولا تغضبوا على قومكم ولا على أصحابكم، وشاورهم في الأمر، واستعملوا العدل، وباعدوا عنكم الظلم والجور، فإنه لا أفلح قوم ظلموا. وإذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، لأن الله تعالى يقول ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا للقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. وهذا ما ورد في القرآن الكريم في سورة الأنفال الآية 17. ثم قال وإذا نصرتم على عدوكم فلا تقتلوا ولدا ولا شيخا ولا امرأة ولا طفلا ولا تعقروا بهيمة ولا تغدروا إذا عاهدتم ولا تنقضوا. لقد فتح أبو عبيدة مآب وهي إحدى مدن الشام، فطلب أهل مآب الصلح على دفع الجزية. ثم صار أبو عبيدة إلى الجابية ودنا منها
فرأى أن جيشا كبيرا من الروم يتأهب لمجابهتهم، فالتمس مددا من أبي بكر، فأمر أبو بكر خالد بن الوليد الذي كان على مهمة في العراق بالسير بنصف جيشه إلى أبي عبيدة، وبأن يستخلف على النصف الآخر المتن بن الحارثة. وكتب أبو بكر إلى أبي عبيدة: فإني قد وليت خالدا وأعلم جيدا أنك خير منه. وها هو نص الرسالة: كتاب عتيق بن أبي قحافة. عتيق اسم أبي بكر، وأبو قحافة اسم والده. كتاب عتيق بن أبي قحافة إلى أبي عبيدة بن الجراح. جاء في هذه الرسالة أو في هذا ما كانوا يسمونه كتاب جاء فيه: سلام الله عليك، فإني قد وليت خالد بن الوليد القيادة في بلاد الشام، فلا تخالف، واسمع له وأطع، فإني قد وليته عليك، وأنا أعلم أنك خير منه، ولكن ظننت أن له فتنة في الحرب ليست لك، أراد الله بنا وبك سبل الرشاد. هذا ما كتبه أبو بكر. أما خالد بن الوليد فكان في الحيرة إحدى مدن العراق، فكتب إلى أبي عبيدة بن الجراح: سلام الله عليك، لقد أمرني أبو بكر بالمسير إلى الشام والتولي لأمر جنودها، ووالله ما طلبت ذلك ولا أردته، وأنت رحمك الله على حالك التي كنت بها، لا يعصى أمرك ولا يخالف رأيك ولا يقطع أمر دونك، فأنت سيد من سادات المسلمين، لا ينكر فضلك ولا يستغنى عن رأيك. لاحظوا، هذه هي شيمة المؤمنين، بحيث أبدى الطرفان طاعتهما بكل تواضع. حصلت معركة أجنادين، وهي اسم قرية في ضواحي فلسطين، في جمادى الأولى في العام 13 الهجري، وكان عدد أفراد جيش العدو 100,000، وكان يقوده أخو هرقل ثيودور، وكان عدد المسلمين 35,000 شخص، ومع ذلك هزموا جيشا قوامه 100,000 جندي وفتحوا أجنادين. وبعد فتحها حاصر المسلمون العدو، وتفصيل ذلك أن المسلمين حاصروا عاصمة الشام دمشق، وهي من أقدم المدن العامرة، في محرم من عام 14 الهجري، واستمر الحصار ل6 أشهر. وتحصن الخصوم لأنهم كانوا في بلادهم، وكان قواد الجيش الإسلامي الخمس قد حاصروا المدينة، حيث كان سيدنا أبو عبيدة مع جيشه على الباب الشرقي، وكان سيدنا خالد بن الوليد على الباب الغربي، والقواد الثلاثة الآخرون أيضا معينين على الأبواب المختلفة. وكان الرومان يخرجون بين حين وآخر ليقاتلوا، ثم يعودون إلى حصونهم ويتحصنون، وكانوا يتوقعون أن هرقل سوف يرسل النجدة، لكن نشاط الجيش الإسلامي خيب آمالهم. ففي إحدى الليالي كان هناك احتفال، وكان حراس أسوار المدينة غافلين، حيث كانوا يشاركون في أفراح الاحتفالات. فاقتحم سيدنا خالد بن الوليد مع عدد من جنوده الصورة، ودخلوا المدينة وفتحوا الباب، وبذلك دخل الجيش الإسلامي الحصن. وحين رأى ذلك أهل المدينة تصالحوا مع سيدنا أبو عبيدة الذي كان في الطرف الآخر من المدينة،
ولم يعرف بذلك سيدنا خالد، لذا واصل القتال. عندها جاء الناس إلى سيدنا أبو عبيدة والتمسوا منه أن ينقذهم من سيدنا خالد، فتقابل القائدان في وسط المدينة، فعقد الصلح مع أهل المدينة، لأن سيدنا أبا عبيدة كان قد عقد الصلح سلفا. بعد فتح دمشق تقدم المسلمون إلى فحل، وهي مدينة في الشام، وعرفوا أن الرومان يجتمعون في بستان ويستعدون للهجوم على المسلمين. نزل المسلمون مقابلهم في فحل، فطلب قائد الجيش الرومي الصلح، فأرسل سفيره إلى سيدنا أبو عبيدة. فلما وصل عنده رأى في الجيش الإسلامي أن الجنود كلهم سواء، كانوا قوادا أو جنودا يجلسون على الأرض، ولم يجد فيهم أي امتياز. فسأل أحدهم من هو قائدهم، فأشار الناس إلى رجل بسيط جالس على الأرض. فلما دنا منه السفير سأله: أأنت قائدهم؟ فقال سيدنا أبو عبيدة: نعم. فعرض عليه السفير أن ينسحب من هناك مع جيشه، وهم سوف يقدمون لكل جندي درهمين من ذهب، أما القائد فيجد 1000 دينار، وأما الخليفة فينال 2000 دينار. فرفض سيدنا أبو عبيدة قائلا: لم نأتي هنا طمعا في المال وكسب الثروة والغنائم، وإنما خرجنا لإعلاء كلمة الله. فانصرف السفير مهددا. فلما لاحظ ذلك سيدنا عبيدة أمر الجيش بالاستعداد للهجوم، فاندلعت المعركة صباح اليوم التالي، وكان سيدنا أبو عبيدة في قلب الجيش أي في وسطه، وكان يقود الجيش بمنتهى الحكمة والبسالة، حتى هرم المسلمون رغم قلة عددهم الرومان، أي هزموهم هزيمة كبرى، مما أدى إلى ظفر المسلمين بمنطقة الأردن كلها. بعد فتح فحل توجه سيدنا أبو عبيدة إلى حمص، وهي مدينة مشهورة في الشام، وكانت لها أهمية جغرافيا واستراتيجيا. وفي الطريق مر بمدينة بعلبك اللبنانية المشهورة الواقعة على مسافة 3 ليال من دمشق، وكانت في الماضي مركزا كبيرا لعبادة الصنم بعل، وسكانها تصالحوا مع سيدنا أبو عبيدة بدفع الجزية، فلم تحدث أي معركة معهم، حيث عرضوا الجزية وقبلها سيدنا أبو عبيدة، وسمح لهم أن يبقوا على دينهم. بعدها وصل إلى حمص فحاصروها، وكان معه سيدنا خالد بن الوليد أيضا، وكان سكان المدينة يتوقعون النجدة من قيصر، لذا استعدوا للمواجهة، لكنهم حين لم يجدوا أي نجدة استسلموا وعرضوا الصلح، فقبل عرضهم، ومع الصلح قدم لهم الضمان بحماية نفوسهم وأموالهم، وصدر الإعلان بأن معابدهم وبيوتهم محفوظة، والذين بقوا على دينهم فرضت عليهم الجزية والخراج، بمعنى أنهم يمكن أن يبقوا على دينهم، لكنه لا بد من دفع الجزية والخراج والضريبة. ثم أتى الجيش الإسلامي إلى اللاذقية، وهي مدينة ساحلية للشام،
وتعدي من ضواحي حمص، فحاصرها وكانت محكمة الحراسة، وكانت عند أهل المدينة ذخائر كثيرة للغذاء، لذا لم يبالوا بالحصار. فخطر ببال سيدنا أبو عبيدة فكرة جديدة لفتحها، حيث أمر بحفر حفر كبيرة وسطرها بالأعشاب. وصباحا ترك المسلمون الحصار كأنهم عائدون عنها إلى حمص ورحلوا، حتى أظهروا أنهم عائدون بعد حفر الحفر وتغطيتها بأعشاب. فلما رأى أهل المدينة وجيوشهم رفع الحصار فرحوا وفتحوا الأبواب باطمئنان. وفي الطرف الآخر عاد سيدنا أبو عبيدة مع الجيش ليلا واختفوا في تلك الحفر. وصباحا حين فتحت أبواب المدينة هاجمهم بغتة ودخلوا المدينة وفتحوها. وللحديث عن سيدنا أبو عبيدة بقية أتناولها إن شاء الله مستقبلا. أدعو الله في هذه الأيام لأفراد الجماعة في باكستان أن يحفظهم الله من شر المشايخ ورجال الحكومة، فهناك موجة قوية للمعارضة من جديد. حماة القانون لا يعرفون العدل فحسب، بل يمزقونه ويتبعون كل ما يقوله المشائخ، وأعتقد أنهم يفعلون ذلك حرصا على حياتهم والاستقرار السياسي، لكن ذلك خطأ منهم، وليتذكروا دوما أن هذا ما يؤدي بهم إلى الهلاك. فقد ظللنا نحن الأحمديين نواجه هذه المظالم في الماضي أيضا، والآن أيضا سنمر بها إن شاء الله وبنصر منه. أما هؤلاء إذا لم يكفوا عن تصرفاتهم الغاشمة تلك فهلاكهم مؤكد. فعلى الأحمديين أن يكثروا الدعاء في هذه الأيام أن يصرف الله عنهم هذا الاضطهاد، وليقووا علاقتهم بالله، ولا سيما الأحمديين المقيمين في باكستان والمهاجرين منها إلى الخارج، لكي يأتي نصر الله وتأييده عاجلا، ويتخلص الأحمديون المقيمون هناك من هذه المشاكل. اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق میں بڑھیں، خاص طور پر پاکستان میں رہنے والے احمدی، باہر رہنے والے احمدی بھی جو پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت جلد آئے اور ان مشکلات سے وہاں کے رہنے والے احمدی چھٹکارا پا سکیں۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.